مرحبا شباب، فيديو اليوم قصير ولطيف وان شاء الله راح يكون كلش مفيد. راح نشوف باقوى كود حساسية ببجي للموبايل وجديد وبدون جيروسكوب، واللي رايح يخلي aim ك ان شاء الله مسطرة مثل الهكر. فيا شباب، خلونا نحط ال like الاسطوري وتعالوا نشوف الفيديو. Let's go. Just like me. Yeah, you're the one. تمام يا شباب، اول شي خلينا نروح للاعدادات وبعدين راح نروح للحساسية. يا شباب، بنهاية الفيديو راح اعرض لكم الكود. اللي ما راح يلحق ينسخ الكود او اذا طلع له الكود مستخدم بشكل هواي، يا شباب راح اسوي هاي الاعدادات هي قدامكم، يعني تقدر انت مباشرة تنقل الارقام. اول شي عندنا بدون منظار TPP راح يكون 115، وبدون منظار ال FPP راح يكون 100%. تصويب منظور الشخص الثالث وهاي هي راح يبقى 100%. راح نجي على نقطة الاستهداف الحمراء راح تكون 65%، اما منظار scope 2 راح يكون 30%. المنظار scope 3 يا شباب 24%، وال scope 4 راح يكون 25%، ال scope 6 يا شباب 15%، وال scope 8 22%. يا شباب، نيجي على حساسية ال ADS واللي هي كلش مهمة. راح تروح على البدون منظار ال TPP راح يكون 115%، والبدون منظار ال FPP راح يكون 100%. تصويب منظور الشخص الثالث وتصويب منظور الشخص الاول 100% اثنيناتهن. على نقطة الاستهداف الحمراء اللي هي red dot راح تسويها 65%، ال scope 2 30%، وال scope 3 راح يكون 24%، ال scope 4 راح يكون 25%، وال scope 6 راح يكون 15%، اما ال scope 8 راح يكون 22%. يا شباب، حساسية الكاميرا هنا الشخصية او الكذا راح يكون 100%، والكاميرا ايضا 100%، اما الشخصية ال FPP راح يكون 70%. يا شباب، هاي هي الاعدادات، انا قلتها بالارقام. اللي ما راح يلحق على الكود او اللي ما راح يقدر ينسخه، اما الكود يا شباب فهذا هو الكود. خلينا نشوف، هذا هو الكود يا شباب اللي موجود قدامكم. تقدر انت مباشرة تنسخ الكود او تقدر تنقل الارقام مثل ما شفناها. ان شاء الله هاي هي الحساسية المضبوطة اللي راح تكون للموبايل بدون جيروسكوب. اتمنى يا شباب ان شاء الله الفيديو عجبكم. اتمنى انه انا ما اقصر وياكم بهيك فيديوهات. لا تنسوا تدعموني ب like اسطوري مثل عيونكم الاسطورية، وهيك احنا وصلنا لنهاية الفيديو. في امان الله وحفظه.